اهلا بيكم فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام والمسلسلات. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. التاريخ عنصر اساسي في صناعة السينما والدراما من اول بدايتها ولحد النهاردة، وبرضه الحروب من العناصر الرئيسية. عشان كده لما الاتنين بيتجمعوا مع بعض اللي هما التاريخ والحروب في عمل واحد، بيطلع في الاخر عمل بيكون رهيب جدا. وده لاحظته اكتر في اكتر فيديو مشاهدة عندي في القناة، اللي هو افضل 5 افلام حربية في التاريخ، هو اعلى مشاهدة عندي. وده بيعبر ان الانواع دي من السينما والدراما بيعجب الجمهور جدا، لانه مش بس بيكون عمل تجاري، لا ده بيحكي فترات زمنية احنا ما عشناهاش، وفي نفس الوقت بيكون معمول بحرفية رهيبة عشان يفضل يشدك طول الوقت من اول عرضه ولحد نهايته. عشان كده احنا النهاردة جبنا لكم افضل 5 مسلسلات حربية في التاريخ، قايمة مش هتلاقيها موجودة كتير في اليوتيوب. عشان كده احنا النهاردة جبناها لكم وبتمنى انها تعجبكم. ويلا بينا نبدأ. مسلسل من إنتاج 2020 مكون من 4 حلقات بس، تقريبا هو المسلسل الوحيد اللي اتكلم عن حروب، ومعمول بتقنية اسمها تريوسكوب اللي بتجمع ما بين التصوير الحقيقي والصور المتحركة. المسلسل من إنتاج نتفليكس، بيتكلم عن مجموعة من الجنود والمقاتلين الأمريكيين اللي محدش اتكلم عنهم قبل كده في التاريخ، وبالأخص قائد المشاة الأمريكي فيليكس سباركس اللي قاد فوج المشاة رقم 157 اللي بيتكون من مجموعة من الأمريكيين الأصليين والأمريكيين المكسيكيين. قادهم لأكتر من 500 يوم من إيطاليا لفرنسا عشان يحاولوا يحرروا معسكر اعتقال ده خوف ألمانيا. مسلسل فريد من نوعه، لو ما شفتوش لازم تشوفه. ندخل بقى في الجد. في المركز الرابع مسلسل من إنتاج 2022 مكون من 6 حلقات من إنتاج شركة SBS. المسلسل متاخد من الكتاب الأكثر مبيعا لبين ماكنتاير، ومن تأليف مؤلف مسلسل بيكي بلايندرز ستيفن نايت. المسلسل بيوصف أحداث تقدر تقول إنها خيالية، بس هي فعلا حقيقية في معظم أحداثها، عن القصة الحقيقية لتكوين القوات الأمريكية الجوية الخاصة. بتدور أحداث المسلسل في القاهرة سنة 1941، وبتبدأ أحداثه لما بيحس ضابط غريب الأطوار اسمه ديفيد ستيرلينج بالملل والإحباط الشديد من الفشل العسكري في الحرب، مع اقتناعه الكامل إن وحدات الكوماندوز التقليدية مش هتقدر تفيد بشيء جديد. وبيتفق معاه ضابط تاني عشان يقرروا يعملوا خطة مش عادية، اللي بعدها بيحارب ستيرلينج عشان ياخد إذن بتجنيد وحدة سرية خاصة مهمتها إنها تعمل فوضى خلف خطوط العدو. بعد ما كون مجموعة من الفشل في المدارس الحكومية والسجون العسكرية، مجموعة ما تعرفش غير حاجة واحدة بس، القتل. دلوقتي احنا قدام مجموعة قدرت تسمي نفسها SAS. يا ترى بقى هتقدر تعمل ايه؟ ده اللي هشوفه في احداث المسلسل. في المركز الثالث عندنا مسلسل مختلف شوية عن كل المسلسلات اللي موجودة في القائمة، بس لازم يكون معانا. مكون من 3 أجزاء بعدد 40 حلقة من إنتاج 2015، واللي استمر عرضه لسنة 2019، وبيعتبر من أفضل إنتاجات شركة أمازون في التاريخ. المسلسل بيعتمد على قصة خدعة التاريخ البديل، لأنه بدل التاريخ تماما وقلب موازين الحرب. المسلسل باختصار بيحكي عن إيه اللي كان هيحصل لو اتهزمت قوى الحلفاء وقدرت ألمانيا واليابان يسيطروا على الولايات المتحدة الأمريكية والعالم كله. المسلسل ده كان معمول بميزانية ضخمة، وبتعتبر أكتر الأعمال مشاهدة على منصة أمازون. مسلسل مختلف جدا، ولو ما شفتوش لازم تشوفه. في المركز الثاني تحفة فنية من إنتاج 2010 مكون من 10 حلقات، وبيعتبر واحد من أجمل المسلسلات اللي اتكلمت عن الحرب العالمية. المسلسل مقتبس من أحداث حقيقية خلال الحرب العالمية الثانية، بيحكي عن أسطول مشاة القوات البحرية الأمريكية المارين في حربهم على شواطئ المحيط الهادي ضد القوات اليابانية الشرسة، اللي ما كانتش بتؤمن غير بحاجة واحدة بس، إن الموت في الحرب أفضل وسيلة للتكريم. المسلسل بيوصف الحرب العالمية من وجهة نظر الجنود، وبيبين الجانب الدرامي من الحرب، بس مش بس الجانب الدرامي ده، بيوضح ازاي شبح الموت كان بيطارد الجنود في كل مكان. مسلسل لو لسه ما شفتوش لازم تشوفه. المركز الأول في المسلسلات الحربية محجوز دايما في أي ترشيح للمسلسل ده. مسلسل من إنتاج 2001 مكون من 10 حلقات، كل الترشيحات بتعتبره أفضل مسلسل في التاريخ اتكلم عن الحرب العالمية.
شارك في إنتاجه توم هانكس، هو نفس منتج مسلسل ذا باسيفيك. المسلسل بيحكي عن السرية إيزي اللي بتعتبر جزء من فوج المشاة للمظلات، والفرقة المحمولة جوي 101 من القوات الأمريكية. المسلسل بيحكي الأحداث الدرامية بشكل تفصيلي لمسيرتهم في الحرب والمعارك اللي قابلوها من أول بداية الحرب لحد نهايتها. المسلسل اتميز جدا على مستوى الكاميرا والسينما فوتوغرافيا، وكان رهيب جدا على مستوى الإخراج، ده غير الموسيقى التصويرية اللي كانت روعة. يعني يعتبر عمل كامل من كل النواحي، ويستحق وبكل جدارة انه يكون هو المركز الاول معانا النهاردة. لو ترشيحاتنا عجبتكم اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.